السلام عليكم متابعي قناة حلويات كراميلا. اليوم غادي نشوفوا طريقة تحضير كيك بارد بدون فرن شبيه بكيكة قدرة قادر. إلى عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة باش توصلوا بجديد الوصفات. نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. غادي نحتاج لطبقة الكراميل 140 غرام من السكر الخشن أو السكر حبيبات، ما يعادل كأس شاي عنبة، وعندي ملعقة كبيرة من الماء. غادي ناخذ كاسرون او مقلاة، نضيف ملعقة من الماء. بالنسبة للماء اللي استعملت، يعني ملعقة كبيرة من الماء، فهي فقط باش كتخلي لينا هذا السكر هذا ما كيتحرقش بسهولة. هنا كنوضع السكر فوق النار، النار اللي كتكون هادئة، حتى كيذوب هذا السكر كله وكنحصل على الكراميل. هنايا كما كتلاحظوا ان السكر بدا كيذوب، ما نحاولوش نهائيا نحركوه بالملعقه، فقط بهذه الطريقة كنقوموا بتحريك المقلاة وننتظر حتى ذوبان كل السكر. وهنايا بعد ما كنتحصل على الكراميل على هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا، غادي نوضعه في ال moule بسرعة لانه كيجمد بسرعة. كنحاول توزيعه على ال moule. وهنايا بالنسبة للطبقة الثانية غادي نحتاج نصف لتر من الحليب، ما يعادل 500 ملل، 3 الى 4 ملاعق كبيرة من السكر الخشن او السكر حبيبات، ملعقتان ونصف كبيرتان من النشا او المايزينا، ويمكن تعويضها بالكاسترد او بودره ال crème pâtissière. وعندي كيس واحد من السكر فانيلا من وزن 7 غرامات فقط لتركيز نكهة الفانيلا في هذه الطبقة. وعندي هنايا flan بنكهه الفانيلا او البودينغ، ويمكن تعويضه بال crème caramel. اعيد، يمكن تعويضه بال crème caramel، لان كتجيني اسئلة كثيرة وكنكون جاوبت عليها في الفيديو، لكن مرة اخرى هذا البودينغ يمكن تعويضه بال crème caramel. هذا عندي flan فيه 2.5 غرام، ما كيهمش الوزن ديالو، فقط اللي كيتخلط بنصف لتر من الحليب. نبداو على بركة الله. اولا غادي نوضع نصف لتر من الحليب كاسرون، السكر حبيبات، النشا او المايزينا ويمكن تعويضها بالكاسترد، نضيف السكر فانيلا والبودينغ او ال flan او ال crème caramel. وغادي نحرك مزيان، وغادي نوضع هذا الكاسرون هذا فوق نار متوسطه مع التحريك جيدا حتى الحصول على كريمة ثقيلة. وهنايا بعد التحريك المستمر كنتحصلوا على هذه الكريمة عاقده على هذا الشكل هذا، وغادي نوضعها فوق طبقه الكراميل. غادي نوضع الكريمة اللي تحصلت عليها فوق طبقه الكراميل، وبسرعة لان دغيا كتجمد. ملاحظة فقط، ال moule عندي فيه 23 سنتيم في القطر ديالو، وغادي نخلي هذا ال moule هذا حتى تنخفض درجه الحرارة ديالو وندخلو للثلاجه مده نصف ساعة. بعد تماسك طبقه الفانيلا غادي نحضروا طبقه الشوكولا. غادي نحتاج نصف لتر من الماء، ماء عادي، ما يعادل 500 ملل، 3 الى 4 ملاعق كبيرة من السكر الخشن او السكر حبيبات، ملعقتان كبيرتان ونصف ممتلئتان جيدا، يعني جوج ديال المعالق كبار ونص من النشا او المايزينا، ويمكن تعويضها بالكاسترد او بالبودره ال crème pâtissière. وعندي 60 غرام من الحليب المجفف، هذا الكيس هذا فيه 60 غرام. غادي نحتاج ملعقة كبيرة من البودره الكاكاو، هنا الكاكاو المر، وعندي ظرفان من flan بنكهه الشوكولا، flan اللي هو البودينغ، ويمكن تعويضه بال crème caramel. اعيد، يمكن تعويضه بال crème caramel. هذا ال flan هذا الوزن ديالو 6 غرامات في كل كيس. المهم اللي كيتخلط بنصف لتر من الحليب غادي نستعملو جوج ديال الاظرفه. غادي نبداو على بركة الله تحضير الطبقة الثالثة. غادي ناخذ كاسرول نوضع فيه الماء، نصف لتر من الماء او 500 ملل، النشا، عندي السكر، سكر حبيبات، ملعقة كبيرة من الكاكاو، كاكاو المر، flan او البودينغ، نكهة الشوكولا، ويمكن تعويضه بال crème caramel، والحليب المجفف. وغادي نخلط مزيان. ويمكن تعويض ملعقة كبيرة من الكاكاو بملعقة صغيرة من القهوة سريعة الذوبان لمحبي القهوه. غادي نوضع هذا الخليط هذا فوق نار متوسطه حتى نحصل على كريمة ثقيلة في القوام. طبقه الفانيلا بعد ما كنخرجوها من الثلاجه، طبقه متماسكه. وهنايا بعد التحريك المستمر كنتحصلوا على هاد الكريمة على هذا الشكل هذا. غادي نطفي البوطه وغادي نوضعها فوق طبقه الفانيلا. غادي نوضع طبقه الشوكولا. ضروري نكونوا سرع في هذه العملية لان هذه الطبقة دغيا كتجمد. حاولوا نوزعوا الطبقة وغادي نخليها حتى كتنخفض درجه الحرارة ديالها، وغادي ندخلها للثلاجه مده 3 الى 4 ساعات. وهنايا بعد مرور 3 ساعات على الكيك في الثلاجة، دابا غادي نحاول ناخذ موس وغادي نحاول تمرير هاد السكين في الجوانب. وهنايا تعمدت نستعمل moule عادي، يعني moule ديال الكيك عادي، لان العديد من الاخوات ما كيتوفروش على moule اللي كيتفتح من الجوانب. وهنايا هاد الكيك هذا، يعني هاد الكراميل اللي استعملنا في القاعدة ديال هاد الكيك، كيساعد ان هاد الكيكه هذه ما تلصقش نهائيا في ال moule اولا في القالب. وهنايا كما كتلاحظوا ان الكيك كيدور بسهولة في القالب، هذا بفضل داك الكراميل اللي استعملنا في قالب في اسفل القالب. غادي ناخذ الطبسه اللي غادي نقدم فيه الكيك، غادي نقلب بسم الله. وهذه هي كيك قدرة قادر بدون فرن. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه اللي حضرت معكم اليوم، كيكة شبيهه بكيكه قدرة قادر. فهنايا غادي نحاول نقطع لكم واحد الطرف تشوفوا الشكل ديالها. وهذا هو شكلها من الداخل، كنتحصلوا على طبقات متماسكة وكتجي لذيذة بالكراميل اللي حضرنا. الا عجبتكم الوصفة ديالي ديال اليوم ما تنساوش الاشتراك في القناة باش توصلوا بجديد الوصفات. نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.